أهلا وسهلا بالجميع، نورتونا وشرفتونا. بداية مع النشيد الوطني اللبناني. تفضل.
اثنان أعياء الدهر أن يمليهما لبنان وعزيمتكم أيها الكرام، لذا يليق بنا وبكم ويحق لنا ولكم ويطيب في هذه الأمسية التي بوجودكم بمعانيها وبأهدافها تتعالى أن يحيط بها أي كلام، يحق لنا ولكم ويطيب أن نسمو بجباهنا المشرقة المشرع للشمس وللريح إلى ما فوق النجوم وما بعدها وإلى ما بعد مدى الأيدي وما تبلغه الجنون، لأن ما يظللنا هو عز صنين، شموخ الأنس، بطولات جيشنا الأبي العظيم، بطولات جيشنا الأبي العظيم وتضحيات جميع قوانا الأمنية، عقولنا، قلوبنا، وأرواحنا معها ولها، بها نفتخر ونعتز. مجد نعيمة وجبران وشهرتهما، المجلس البلدي الذي رعى هذا اللقاء برئاسة الأخ الحبيب والرفيق الصديق السيد روجيه فؤاد نجم، السيد روجيه فؤاد نجم، الرجل الذي إذا قرر وقال التزم وفعل، وخليفة من نذر ذاته وأعطى مضحيا بحياته من أجل قريته والتي عرف بنهر المد. وحضور هذه الباقة الندية العطرة من نخبة الشعراء الملهمين المبدعين الذين حولوا فصول الطبيعة إلى ربيع دائم، ونحتوا أسماءهم بأزاميل راعفة أحرفاً من نار ومن نور على صفحة سماء وطن لا يموت، على صخرة نبع حياة لا ينضب، على شعاع شمس لا تغيب ولا تغرب إلا عن الذين يغربون عنها، وعلى جذع أرز عتيق عصيب تمرد على الأقدار وعلى الزمن. اسمحوا لي أيها الأحباء أن أخص بالشكر والتقدير والاحترام حضرات الآباء الأجلاء السادة المسؤولين دينيين والمدنيين جميعا، حضرة النقيب الشاعر جورج أبو أنطون، وكبيراً من كبار شعراء عصره من نحت شعره رموزاً للحب وللطيب وللجمال. فإذا كان كل ربيع ببعض عطره يختصر، فشعرك هو كل العطر لكل ربيع. يا شاعرنا الفريد المتمايز، نسيج بحثك طليع حمدان. نعم أهلنا الكرام، يصافحون المجد، يسطرون صفحات حضارات الشعوب، يفترشون ذرى النور والنسور، ويتربعون على عرش الخلود والكلمة.
نبي سابق، ناسب قديس، جندي بطل، معلم رسول، شاعر مجلد، والأمراء ممن تهنوا فن الكلمة. الكلمة التي يزول الكون وتبقى، لأنها أقوى من الحياة ومن الموت وأبقى. والذي نريدها من ثواب ارتقاء الفكر ودفء القلب وعفتهما، ومن قوارير رهافة المشاعر سحر الجمال ورقي العواطف. عالمنا البائس أيها الأحباء ينتظر خلاصا، ينتظر خلاصا من الباقيات الصالحات، خلاصا يحرث الكون يجعله آخر. وبأيديكم أنتم يا أهل الفكر والعلم والشعر، المنجل واليراعة والمفراق. غدا بكم وبأمثالكم يورب الوعد، يزهر الرجاء ويثمر الأمل. غدا يصحو الفجر، تهدل حمامات السلام، وأرى وطني ينهض ندا بدم أدونيس منتفضا جبارا. غدا بكم وبأمثالكم ينتصر الوطن، يستمر ويزدهر، ومن مجد الكلمة ومجدكم تكون له قيامة الآب الأبدية. ختاما باسمي وباسم رئيس وأعضاء المجلس البلدي ومختار القرية السيد اليشري، فرد من أفرادها، نرحب بكم جميعا أصدق ترحيب. إنكم في ضيعتكم بين أهل وأصدقاء لكم. نشكر حضوركم الكريم، ونتمنى أن تكون أمسيتنا عابقة بالمحبة، بالكلمة الحلوة وبالفرح. عشتم عاشت الكلمة، عاش الشعر والشعراء، عاش لبنان. يتمدد على حافة القمر، يكتب بحبر اللهفة، يراقب من نافذة قلبه، وتفوح منه رائحة الوفاء. يعجن الهمسات بصدى النهدات، فيسيل حبر الأوردة ويفيض القلم فيحكي. يبعثر الذاكرة ثم يرتبها بحنين اليقظة المحفورة في وجداني. حلق يا طائر الفنين، حلق واستجمع شظايا النور. بإزميل روحك حفرت القصائد ودونتها بلون الحب المعجون بزيت معموديتك. يا سيد المشاعر الرقيقة والراقية، تدلع الحروف، كيف لا؟ هي التي تتردد في عالم الشعر، هي الدمية تطوعها فتصبح كالأحجار الكريمة المنثورة من كنوز الكون. وكلنا يعلم أن لا سقف للأحلام والإبداع. ابن حراجل، البلدة التي تميزت بثروة شعرائها، الشاعر شمل الزغي، تفضل المهرة. وسقيت جيران الموهبة من خمرها،
الغمام وبتطشطش بنات السحر عاونها. صيدي عمر الزمن من عمرها وصعدت جرام الموهبة من خمرها. بأحضانها بيترعرع أولاد الزمان وبتطشطش بنات السحر عاونها. وطيور الوفا بيجروها شاف حسوا بأمان. باتوا وشربوا ونحولوا من تمرها. وللشعر لما اليوم عملت مهرجان دغري انطفت بالشعر دم العنفوان. وقلنا لبنت الشعر نحن بأمرها. عرفتك أنا يا صيبي درة وجودك على جبين الوطن غرة. بيوتك مرايا صنع إنساني استحلت عليها الشمس تتمرة. عرفتك أنا يا صيبي درة وجودك على جبين الوطن غرة. بيوتك مرايا صنع إنساني استحلت عليها الشمس تتمرة. وريحة طرابي شعر وجناني عليك دلق رب السما جرة. وشعري شعر مضياف لبناني ما باح أصحاب الوفا شرة خصوصي مع اللي بيكون إنساني بعده من الأقلام ما تعرض. لما تحكي شعر وصاني غسان عنك ريحة تتحرك. لقيتك بجو الشعر علقاني بهمة رفاق وحلوة والغرة. وبحلف بعاطفتي وبوجداني مثلهم أنا عن كلمتي مسؤول الأحرار فيهم كلمتي حرة. منها التراث اليوم عنها كتير غاب. المعصرة والبيدر وسطح التراب. عزم الحضارة زارها حتى بدو عم ناكل الفلاح شنقولة عذاب. بيخبرك كيف شكل كانوا يسعدوا وكيف الصلاة ترمشت جنود الضباب. وما كان إلهم حزب تا يتقيدوا. كان الوفا والصلح هالحزب الكبير يحضن مشيب عن جاهلين بالشباب. بستان عمره من عمر الإنسان حفافيه ردي معلقة بردي. لا تسألوا قداش كبر وكان صغير وكان تغلط وتأدي. جدي بإيدي هون كان بيدر. قرب يا جدي شوف وتفرر. من هون كنا نحوش الزعتر ومن هون جيب البحص النورج. وهينا الأبو مشغول بوصالي. جدي يا جدي عمر من زمان وهميه بهالجل على العالي بالصيف حط لي خمس فترات. وقرب عفي الشير جاب دويك لو كان بعده بعصرنا ايدي. رفعه بايده وصار عامل هاي مثل خيط النور بالليل. قرب عفي الشير جاب دويك لو كان بعده بعصرنا ايدي. رفعه بايده وصار عامل هاي مثل خيط النور بالغيب. وسأل سؤالات ع علمي كانت له وحدة عبة عمر ما عاد يحكيني ولا كلمة ونزلوا دموعه راح دوب الحمر. مسح بكلمه دمعته وقلبي. الماضي يا جدي بتجهله زيه. قديش كان ظالم العسملي مش عاد ظلم الخي على وهالوضع حتى يعرف البل. صلي يا جدي لربنا صلي. ما عاد في خير ولا في قلي. وصرنا بنشكي الفقر والقلي. الماضي يا جدي بتجهله زيه. لا بقيت تحكي لي ولا بقل. حسون قام الصبح ليصلي. فرحان او محزون ما قال.
أوصل أدح بالجوارح والحلوين ملك الفضا والنهر والتل. بلاش مين اللي يرمي متلاحين ويكبهم سلي ورا سلي، قصروا رشاش بعب هالشرمين وجايبه قميص الشير محتل. بينعم حبوب العنب والتين والرفاق حبوب بيخلي، مش مثل يلي بيلهوا في ملايين وترصد ألف مليون بحل. القهوة حبوب العنب والتين والرفاق حبوب بيخلي، مش مثل يلي بيلهوا في ملايين وترصد ألف مليون بحل. يا طير نحن مثلك محبين وما همنا الكترة ولا القلي، هوني بقفلوا جبل صني عندي حبيب كثير مشتاق له روحه سلام القلب والصلب. وانا يا صايمي حبيت ناسي وجاي اشرب بهاليوم كاسي، يا قوني معلقة بعين الروابي بكوا العين قبل الدم باسي. بيوتي قاعدة مثل الخوابي متينة وما بيتزعزع اساسي، عليني مشكل بحشم الضبابي جنون الدهر ما بيطار راسي. فيك يوم ما بنكر اصحابي دعوني وجيت شارك في عراسي، يا ارض الفكر يا ارض الصلابي علوة في ربوعك سير ناسي، تصلي وكون راكع عركابي المجد بليرتي عطول يبقى وصوت الرب طالع من جراسي. توقع اسمها على النجوم بنقش فضي، توقع اسمها على النجوم بنقش فضي، تؤرجحه بين ذراعيها وترقصه على نغمات قصائدها المنثورة بصوتها التي سجلته في ليالي الشعر والمسيات الأدبية. تتمدد على فراش يطف فوق سحابة من حرير فيتدلى دلالها وتشعل سراج قلبها بانتظار همسة مرسلة بعد سكرة ليل طويل. ثروة تورث من ثمار الفكر والخيال في ازدهار، هي لؤلؤة المحار تتفتح الأصداف، تتفتح الأصداف تهتلس نظرة لمراقبة سحرها وكأنها عروس المواسم. هي البدية بطلتها تصرفك بنبرات صوتها وتسحرك بقصائدها. هي حلم يحرس مرمى الحياة تضيء ثريا الليل، هي عناية وعين الله ترعاها. الشاعر عناية الزير تفضل. مساء مساكم، مساء الشعر. أنا بكتب شعر فصحى بس حبيت جريكم شوي، حابدا بشوي فصحى وبعدين الكتاب من يونين، يونين منطقة بالبقى. الكتاب من يونين والمحتوى صغير والفهرس عناوين باللين والهيبة. الكتاب من يونين والمحتوى صغير والفهرس عناوين باللين والهيبة. عم بكتب من سنين أشعار ودواوين وقصايد بساتين مساحاتها رحيلة، وتيزهر وتخمين بالفل والياسمين، تيزهر وتخمين بالفل والياسمين
ناقصهم التلوين بأرض سايبر. تنزهروا تخمين بالفل والياسمين، ناقصهم التلوين بأرض سايبر. جينا وبرموني دعوتكم الطيبة. لبنان، لبنان شو بقول وشو بمدح فيك، والله اللي قاسم هالحلا مغنيك. لبنان شو بقول وشو بمدح فيك، والله اللي قاسم هالحلا مغنيك. قسم جبال الكون بالميزان وما ضل عنده سحر تكفيك. مجدك بأرزي عمرها خلودك، مجدك بأرزي عمرها خلودك، وصوتك كرامي عاوتر عودك، وغطى على جود البحر جودك. وشو ما مدحنا فيك نمنو فيك، والأبجدية حروف من فنك. ياما حكي تاريخها عنك، والأبجدية حروف من فنك. يا ما حكي تاريخها عنك، الكون كله بيعرفك إنك بتعطي بتسخى وما حدا بيعطي. بلاد العز، نحنا بلاد العز مسكننا، سياج الشرف عحدود موطننا. نحنا بلاد العز مسكننا، سياج الشرف عحدود موطننا. البرد وكرامة دولة الإنسان يمشي بمبادئنا بيتهنى. نحنا بلاد العز مسكننا، سياج الشرف عحدود موطننا. البرد وكرامة دولة الإنسان يمشي بمبادئنا بيتهنى. البرد وكرامة دولة الإنسان لا يتعب ويضرب على أوطان، يعاشر مقاوم من أرض لبنان يطلع نبي مقبول. Go ahead.
عم شم عطرك على بعد اميال، يمكن لانها ساكنه بالباب. عم شم عطرك على بعد اميال، يمكن لانها ساكنه بالباب، وعاجبتن عيني صوتك الدافي يهمس تترجح دمعتي موال، وبتدوق طعمة اسمك شفافي. بيجن قلبي بشهد هاللسان، بتدوق طعمة اسمك شفافي، وبيجن قلبي بشهد هاللسان. خطوة عيونك دعسها حافي، خطوة عيوني دعسها حافي، وغربة عيونك صوتها شلال. فكفك عراوي الشوق مش كافي، فكفك عراوي الشوق مش كافي، نلمس النطرة بخطوة بين الآلة. مشروح من حالي، هيدي الحالة اللي نحن كلمناكي هلا عطول الضوء بدنا كيفتنا. مشروح من حالي وبخانق خيالي، ما في سبب معروف ولا في جمل وحروف تشرح الحال. مشروح من حالي وبخانق خيالي، ما في سبب معروف ولا في جمل وحروف تشرح الحال. ويمكن صرت عم جن من كتر ما عم حن، لو بلمح خيالك قبالي وانا قبالك، يمكن جنوني يكن والعيش يهناني. وهالروح شو بتغار، والبعد شو قهار. وهالروح شو بتغار، والبعد شو قهار. ان شاء الله بيجي شي نهار يرجع حبيب القلب يمشي عذاب الدرب، وحي الزمن ينهار. ونصار شو ما صار، ونصار شو ما صار، بيكون أحلام. أسعى إليك، هنقلب على الفصحى القصيدة. أسعى إليك بلهفة فتردني، أسعى إليك بلهفة فتردني، إني تعبت وثقل صدرك هدا. ولغير عشقك ما سعيت، وربما ما كان غيرك لو سعيت يصبني. ويزيدني الإعراض منك توددا، ولطالما بالصبر راح يمدني أهواك. فاسأل نبض قلبك مرة كم عشت فيه أوده ويوده. ويظل قلبا موحشا متجافيا، لا يستجيب للهفة من أعيني. كم قد جننت وكان طيفك منقذي، وبحبل أسباب الحياة يشدني. كم قد جننت وكان طيفك منقذي، وبحبل أسباب الحياة يشدني. ذاك الجنون أحار في تفسيري، وأراه بين العاشقات يعودني. يا ليت يوسف في المنام يزورني، يا ليت يوسف في المنام يزورني، فيقد قمصان الهوى ويقودني. الحب النقي الأجمل. إن كنت أسكت في غيابك لهفة فلأنك الحب النقي الأجمل. أصبو ويجرفني الهوى فتردني، أصبو ويجرفني الهوى فتردني، متجاهلا حينا وحينا تجهل، وأذوق شوقا كي أراك
وعاشقا يتذلل أهلي بذكرك صحوت وإن أنا أبصرت طيفك قائما يتذلل لي في السعادة قهوتي ويراعتي لي في السعادة قهوتي ويراعتي تتسابقان وأنت عني تغفل أو بعد هذا جئت تسأل غاضبا إن كنت في حرم الهوى أتبدل لي في السعادة قهوتي ويراعتي تتسابقاني وأنت عني تغفل أو بعد هذا جئت تسأل غاضبا إن كنت في حرم الهوى أتبدل يا أيها المغمور كيف سألتني فاهدأ لعلك من سؤالك تخجل ما كنت أحسبني أراك مغفلا وأنا التي من خمر عشقك تهمل وأنت الهجير وأنت برد سلامي وأراك في روحي ندم يتغلغل شوق على جفني هز أنوثتي فتطوعت عطرا يفوح فيبهل قلبي وجوع العشق يوقد نارا فاعطف عليه ولا أظنك تبخل فعلى شفاهي رغبة مجنونة عطشى إليك فعلى شفاهي رغبة مجنونة عطشى إليك وعذب مائك سلسل أنت الشروق وشمس عمري كله أنت الشروق وشمس عمري كله والشمس في أرق الضحى لا ترحم تغذي جوعنا وعطشنا بتراث لبناني عريق
مؤسس جوقة العمر الشاعر شرقي الكامل. تفضل. ميل يا ليل الشعر ميولي وأيل بالقصيبي شي أيولي فنجان قهوة بشربك عقصول وبعمل لك النهدان تبولي شاعر أنا بالعاطفة مشبول واشتلت شعر الحرف واشتلت شعر الحرف جبولي أيلول طرفه بالشوي مبلول واليوم سهرتنا بطرف أيلول طلعت بدمع الشعر مبلول شو بلشنا؟ ميل يا ليل الشعر ميولي وأيل بالقصيبي شي أيولي فنجان قهوة بشربك عقصول وبعمل لك النهبان تبولي شاعر أنا بالعاطفة مشبول واشتلت شعر الحرف جبولي أيلول طرفه بالشتي مبلول واليوم سهرتنا بطرف أيلول طلعت بدمع الشعر مبلولي ويا دلال صين بهديكي دهشي تحيكي تنحييكي انت يا شمس الليل بالسهرات مثل الشمس وشك مضويكي ويا صيبي الساكني بالذات بحكي الريس مع اهاليكي وصنوبراتك بالدني مرايات بتعكس حلاكي على اساس الكون تنضل نقشع حالنا فيه يا دلال الشعر بهديكي دهشة تحكي تحييكي انت يا شمس الليل بالسهرات مثل الشمس وشك مضويكي ويا صيبي الساكني بالذات بحيي الريس مع اهاليكي وصنوبراتك بالدني مرايات بتعكس حلاكي عازاز الكون تنضل نقشع حالنا فيكي وغسان عهد ملتقى بهنيك وبقول الله بالوحي يديمك اسلاحك الكلمة ومشتك وافيك ملقم بوش الجهل تصميمك مثل الصنوبر بالدنيا خليك معرم بعرش المجد تعريمك نحنا بنكبر بالقصيبي وفيك وكل ما عمنبر بالدنيا تكرمت بيتكرم المنبر بتكريمك غسان عهالملتقى بهنيك وبقول الله بالوحي يديمك سلاحك الكلي مشتك وافيك ملقم بوش الجهل تصميمك مثل الصنوبر بالدنيا خليك معرض بعرش المجد تعليمك نحنا منكبر بالقصيبي وفيك وكل ما عمنبر بالدنيا تكرمت بيتكرم المنبر بتكريمك يا ابو شادي دخل الشعر يا ابو شادي يا شهر نوار عطر الوحي ساكن بعرسالك معبي سلالك شعر ليل نهار وكوع المجد حامل لك سلال يا ابو شادي يا
شهر نوار، عطر الوحي ساكن بعرزالك، معبي سلالك شعر ليل نهار، وجوع المجد حامل لك سلالك، صوتك ببحر الموهبة بحار، مسافر تيبرم عشغل بالك، وشعرك شغف نحلي على الازهار، وعلى صدرها العسلات سلسالك، عخصرك لمست المدى زنار، وقطبت جرحه بخيط امالك، وعبيت حالك بالمعاني جرار، تصرت تشرب مجد من حالك. عخصرك لمست المدى زنار، وقطبت جرحه بخيط امالك، وعبيت حالك بالمعاني جرار، تصرت تشرب مجد من حالك، وعملت تمثالك لنا تذكار، وعملت تمثالك لنا تذكار، وحوله الورد طالع من خيالك، وكل ما قصدنا ضيعتك مشوار، بدنا على تمثالك نروح نحج ونشحد وحي من روح تمثالك. يا شهر نوار، عطر الوحي ساكن بعرسالك، معبي سلالك شعر ليل نهار، وجوع المجد حامل لك سلالك، صوتك ببحر الموهبة بحار، مسافر تيبرم عشغل بالك، وشعرك شغف نحلي على الازهار، وعلى صدرها العسلات سلسالك، عخصرك لبست المدى زنار، وقطبت جرحه بخيط امانك، وعبيت حالك بالمعاني جرار، تصرت تشرب مجد من حالك، وعملت تمثالك لنا تذكار، وحوله الورد طالع من خيالك، وكل ما قصدنا ضيعتك مشوار، بدنا على تمثالك نروح نحج ونشحد وحي من روح تمثالك. الغيمة على ظهر البحر بالدابة، بتفرش مواج الضو سجادة، بتتناول من كنيسة الموجات قربانة الميات سوادي، وإيد الجبل بتحكك الغيمات، بصنارة بتغطيطة على الوادي، بيلبس الوادي كنزة الفيات، بتطلع الكنزة لونها رمادي، والنهر بغني شروقيات، والسلسلة شرحة القرادي، وكل ما قفل بيتين بالرداد يصيروا الشجر للنهر ردادي، والفجر يرغي لحية العتمات، والفجر يرغي لحية العتمات، ويبلها بجرن الندي النادي، وإيد الهوى تلعب مع الوردات مثل كأنه اللعب واللادي، وتم الشجر بيقول بالغابات اغثوني عفعل الخير معتادي، اولادي عصافير بصفى النيات، كل ما بجسمي تقطعوا لي غصن عم تقطعوا لي برزق اولادي. مهما شعوب الارض عادتنا، ما تغيرت بالحب عادتنا، نحنا شعب للتضحية خلقان، ومثل التلج بتضل ميتنا، ليفرقونا بلعبة الأديان، الأديان بالإيمان غنيتنا، وبقيت محبتنا سبل مليان، رغيف الوفا كبلوا بمحبتنا، اكتبنا ثقافتنا لهالوجدان،
واصل الحكي حرف بثقافتنا. اشبكنا عزيمتنا بعزم من صار والحرب ما خفف عزيمتنا. احفرنا حقيقتنا بصخر صوان والصخر ما فتن حقيقتنا. ازرعنا كرامتنا بارض لبنان ولو من ارض لبنان بدنا نفل من دون عم نخسر كرامتنا. انفجر الجنون الكفر عم ينهار وتنظيم داعش بلش يعاني والفضل كله الجيشنا الجبار التعوس الكفر وضل الحياه. انفجر الجنود الكفر عم ينهار وتنظيم داعش بلش يعاني الفضل كله الجيشنا الجبار التعوس الكفر وضل متفاني. ما الجيش قيمي وتضحي واكبار وخزني من الابطال ملياني. ما الجيش ثورة مكللي بالغار وشوكي بعين الخصم علقاني. ما الجيش قيمي ومعمودية نار ما فرق دياني عن دياني. ما الجيش لبناني وبهالمضمار لازم الشعب يضل حد الجيش فيضل عنا جيش لبناني. Yes.
صار مسايكم يا جمهور السجل، ضلك مأكد. أنا لو ما كنت شاعر شبيبي، يا جمهور الزجل ضلك مأكد. أنا لو ما كنت شاعر شبيبي، كنت خياط والأرز المخلد هداني انقص من عمدين هيبي. هلو هلو يا جمهور الزجل ضلك مأكد. أنا لو ما كنت شاعر شبيبي، كنت خياط والأرز المخلد هداني انقص من عمدين هيبي. وكنت فصلت لبلادي تتبعد عن إرهاب صاب الأرز صيبي بدلي، وتحت هالدرع المبولة ما تخترقوا رصاصة ولا حبيبي. وكنت يا عسكري جيش الاستشهد، قطعت من بدلتك زر بلا ريبي، وقطبت ببدلة السياسي تمرد اخفي بمنظر وعشرين عين. وكنت يا عسكري الجيش الاستشهد، قطعت من بدلتك زر بلا ريبي، وقطبت ببدلة السياسي تمرد اخفي بمنظر وعشرين عيبي. ومن قماش الزمان الباب يجرد للنواب تنراعي الشيبي، ومن قماش الزمان الباب يجرد للنواب تنراعي الشيبي. تفصل طقم كامش ما تمدد عمره 4 سنين الا جيبي. من قماش الزمان الباب يجرد للنواب تنراعي الشيبي، بفصل طقم كامش ما تمدى طوله 4 سنين بلا جيبي. وكنت بغزل خيوط بشمع معبد مشلح ما تصيبه العين صيبي، وتشوف الشعب بالمشلح موحد ما بدنا عمر موسى ولا الكليبي. إذا القداس بالكسليك أنشد تقدم ميدان الجامع الطيبي، وإذا بأنصار صلوا على محمد الكنيسة جراسها تهز العقيب. إذا القداس بالكسليك أنشد تقدم ميدان جامع الطيبي، وإذا الأنصار صلوا على محمد الكنيسة جراسها تهز العقيبي. وبيموت بهالغرب حتى ما تفسد عطاولة ذوقنا أكلات طيبة، كنت برفع لهالجيل المجدد ذات الخصر تنخبي الخيبي. وكنت للمنبر الشعري تيصعد، وكنت للمنبر بجبله تيصعد شلي خيوطها فكر الزغيبي وفكر زغلولنا وروز واسعد وطليع وجريس وزين الشعيبي. وكنت للمنبر بجبله تيصعد شلي خيوطها شعر الزغيبي شل خيوط افكار الزغيبي وفكر زغلولنا وروز واسعد وطبيع وجريس وزين الشعيبي. وبنزلوا عبايه ليل اسود وحتى مقصه بتكون العبايه بقصبها بفجر نور المصيب. وعمهرجان الفن يا لبنان صاروا يجيبوا ناس كيف ما كان، عمهرجان الفن يا لبنان صاروا يجيبوا ناس كيف ما كان، متري الذوق العام متدني من
مدري اللي عم يتعهدوا وعم يأهد. حلوة. عم هالجان الفن يا لبنان. صاروا يجيبوا ناس من مكان مدري الذوق العام الدني مدري اللي عم يتعهد. عميان مدري الزمان المسرح الفني بكل الزمن اول شهر نيسان. عالفن صار الذوق متجني. نزلوا النسور وحلقوا الغربان. عالفن صار الذوق متجني. نزلوا النسور وحلقوا الغربان. بتشوف فناني لها طني. مش مشكلة إن كانت بنص لسان ومش هم قصر الصوت والرمي. المهم تطول فتحة الفستان. بتشوف فناني لها طني. مش مشكلة إن كانت بنص لسان ومش هم قصر الصوت والرمي. المهم تطول فتحة الفستان. لك لبنان يلي الحرف متبني وعاطين عيني والنبي جبران وعامسرح اترحبن حسب ظني وعامسرح اترحبن حسب ظني ولابس من خشاب الارز قمصان ممنوع يطلع خوليو يغني وينزل صغير وجريس وحمدان. لبنان يلي الحرف متبني وعاطي ان عيني والنبي جبران وعمسرح ترحبا حسب ظني ولابس من خشاب الارز قمصان ممنوع يطلع خوليو يغني وينزل صغير وجريس وحمدان. من هاي القصيده انا بهني فيكي تراث بلاد القمصان. مجلس بلد بالشعر متكني وشاعر وفي صفة من الأعيان وصرت بضيع لبنان متمني. شوف مجلس مثل هالمجلس وشاعر وفي وراقي مثل غسان. ولولا وزير الثقافة بكون بحط كف الشاعر بكفي. ولولا وزير لهالثقافة بدون بحط كف الشاعر بكفي وبدعم تراث بلاد ما بيهون. عملت اليونسكو الو زفي وبدعي نقيب الشعر بوانطوك. بدنا تحية وزفي كبيرة لنقيب. لولا وزير لهالثقافة بكون بحط كف الشاعر بكفي وبدعم تراث بلاد ما بيهون. عملت اليونسكو الو زفي وبدعي نقيب الشعر بوانطوك ع اجتماعي رجح الكفي وبمنحوا سلطه من القانون حتى نقابه شعرنا تصفي. تفرض فرض ع كل تلفزيون بوعد السجن عشاشته يوفي. وبمنحوا سلطه من القانون حتى النقابة شعرنا تصفي. تفرض فرض على كل تلفزيون بوعد الزجر عشاشته يوفي. وتفرض على مهرجان صيف فنون للشعر كفي وللطرب كفي. تشحل بجزع الشعر بعض الغصون هرقة تمرها والغصن والشرب الغصن خفي. بجزع الشعر بعض الغصون هرقة ورقها والتمر خفي. وتراكب الحفلات على المضمون تمحي الشتيمة وتكتب العفة وتمنع كتر كلماتها صابون عم تحرق العين وما بتطفي. تراكب الحفلات على المضمون تمحي الشتيمة وتكتب العفة وتمنع كتب كلماتها صابون عم تحرق العين وما بتطفي. وتفرض على الشعراء اللي من
كلمت عالشعر بيموني حضروا الحفلات تتوفي وما يكون في معهم التليفون وتمرق الردي عكذا شفي لك عيب استحوا من شعبنا الميمون عم تضحكوا على حالكم والناس قادتكم هالقد بكفي. بارح ندهني الأرز عالتلي طلعت وغمرني بفيتو وقال لي بوصيك يا شاعر عصامي تضل ومثل جبال جبينك معلي خد البطل جيب له مخدة ذل من جواني حنعاني وترغلي بينام عم خد صخور الجل وما بيقبل مخدات من زلي وخبي الخياني تحت زهر الفل بتفوح ريحة غدر بالفلي وغط الشهامي في قناني الخل ودوقها بتضلها تحلي خبي الخياني تحت زهر الفل بتفوح ريحة غدر بالفلي وغط الشهامي في قناني الخل ودوقها بتضلها تحلي اللي بده رضا الله عليه يحل يقرا بكتب الدين بيعلي اللي بده رضا هالموطن المنجل المفروض يقرا تضحيات الجيش ويرفع علم لبنان ويصلي. خلق غسان دفاع يلي محضره هيبي
والقصايد اللي الوفا عنوان بمجلس بلدها ما عرف خايبي وكيف اخو قدموس فيها كان يعلم حرف طايح سطور طيبي وكيف اخو قدموس فيها كان يعلم الحرف ويحسطه طيبي وحتى المتن يبقى باعلى شان لاقي زنون وعكتاف الغايم وراس المتن عكتاف القصايد يا ابو وسام ويا ابو وسام صنوبرات الحرف يا معطوب الطابع السلمي البحر المعنى كنت تغرف غرف وحققت حلم البحث وحلمي والشعر مش قصة نحو او صرف سيطر على تفكيرنا العلمي الشعر صفحة معنوني بالظرف بتخلق وميض النور بالظلمة من وهدته بيوقع عليها الحرف حتى نظرنا يحمل الكلمة. والشعر مش قصة نحو أو صرف سيطر على تفكيرنا العلمي الشعر صفحة معنوني بالظرف بتخلق وميض النور بالظلمة من وهدته بيوقع عليها الحرف حتى نظرنا يحمل الكلمة. لبنان ولبنان مهما تزيد اهاته بيبقى الامل عايش بخفقاته مجنوبنا وشمالنا اخوان والدم زاته والدمع زاته. لبنان من قبل الازل خلقان على المجد تيبوس ارزاقه جبران دلوا على نبي حرمان وتحقق بروكز نبوءاته عاد الشعر ودى طليع حمدان اسطورة الشعر وغيرها. جبران دلوا على نبي حرمان وتحقق بروكز نبوءاته عاد الشعر ودى طليع حمدان اسطورة الشعر وخيالاته. لبنان صفني لبنان صفوي بصفنة الرحمن ومهما القدر بيعت مسافاته الجغرافيا إلها سما وعنوان بس الشعر تاريخ ما بيشيخ الأجيال بتقلب بصفحاته. حتى القصيدة حروفها متموم بتاخد من دموع الدواء يقود وبتسافر الكلمة مع الأوزان ومنتن إذن عقلوبنا بتفوت. وحتى القصيدة حروفها متموم بتاخد من دموع الدواء يقود وبتسافر الكلمة مع الأوزان ومنتن إذن عقلوبنا بتفوت. بتتروحن بروحية الريحان بتترصع بعذرية اليقوت بتتشوهر بفقهية القرآن بتترسمل بقدسية اللاهوت. والشعر مش قصة عدد قسطان وبيوت مشقوعة عليها بيوت والشعر حتى يلامس الوجدان المفروض يتشبع بنور العقل ويكون بزميل الفكر منحول. يا عين الخير يا رمز الطهارة يا أضحى النور يا أصدق عبارة مسيح الحق بقدومك تجسد ابنقى منديل ستة الاختيارة. ويا عين الخير يا رمز الطهارة يا أضحى النور يا أصدق عبارة مسيح الحق بقدومك تجسد ابنقى منديل ستة الاختيارة. وبقوا معروف ومخايل واحمد سوا عموطن جدودي غيارة ونحنا طفلنا لما يولد وقبل ما تبدي بجسمه الحرارة عيونه بتلبس من العز مشهد اول عين من مسجد الاقصى وتاني عين من طفل الغار. يا جيشنا يا منبت الاحرار صمودك جبل ثابت على صخر الصم صمت الحدود وعخطوط النار ما تركت عقل المواطن هم
فنون الكتابة لها أسرار، ومش كل جملة بتنحسب بالكم. بتكتب النسمة على الوسط تذكار، بتكتب القمحة بعد ما تنطم، بتكتب الوردة عطرها بنوار، بتكتب الموجة أمنيات اليم. لكن بيعرف جيشنا المغوار صون الكرامة والشرف والعز ما بينكتب إلا بحر الدم. وشبعوا شعبي مذلات وقرب
بس جيشي ما بيضمد له طرف الا بساحات الكرام من عرف الا من الامجاد عزه ما غرب وحتى الشرف يبقى مرفرف عالسحاب كل ما شهيد يسيل دمه عالتراب بيهب ارز الرب وبيشرب شراب. حباي تتمتع بهمس سبور انت وطالع من صخب بيروت اول ما توصل والخضار يطل بتشوف مفرق على يمينك فوق تمرق بوادي معمشقة بظل تهوشوا الصنوبر تفتكرهم خون من شال اخضر عم يلف الكل طالع ربيع وحب ما بيقول تطلع شوي بتوقف على مطل بتشوف صرح الالهه منحوم ولما صبيعك على الحلا بتذل لا تخاف يزعل منك اليهود هودي عباب معطره بالفل كل ما حنين العاطفي بيهل يصيروا لهمسات الحياه بيقول يا مجلس بلدي بلهفي حبيبي بحكي صدق نابع من صميمي تسع اعضاء من خيرة عيالي لفعل الضحي شد العزيمي تواضع معي وبميل البسالي عملوا للفكر اجمل عزيمي ما لحقوا مركزوا لمقام عالي ولا عزوا لكراسي منتخبي اجوا تا يخدموا تراثك الغالي بقد التفرقه ودفن النميمه البغض بيضيعني كفر وجهالي بيكي ما سمعت مره شتيمه سوائي عاشت بحضن الحقالي الزنابق بسوائيكي مقيمه الندى سكران سرب بالليالي تيوع الصبح عمروج الرخيمي القمر عشقان جاي من الاعالي تيسهر على السطيحات القديمه وهاك الابرياء العاشوا بذالي اللي تركونا بايام الاليمه بقي رغم الوجع كبر ابتسالي عجنت الجرح بالنيه السليمه وحتى اليوم فيكي شوف حالي جمعتي هالجماهير الكريمة ورخمت محبتك على القلب هالي وبكبر محبتك بدك تضلي يا ضيعتنا بعيني عيني ويا ضيعتي يا صنوبرة وفلي يا سنتياني عاشقة تلي فتح ربيعي زهر البستان كرومك عضى وبيادر الغلي اجمعتي كنايس بالصلاة عنوان بأمي البتول النور متجلي ويا مارجري السيد الفرسان رمحك على تنيننا خلي وفيرونيكا زهور للتحنان وصوت جاي من السماء قلي خلي الأداسي ترفع الإنسان ونور الحقيقة بس يوصلي حيث الفدا بيكون بالصلبان مش بالحجار بساعة الكلمة ويا ضيعتي يا منبع الوجدان بإيدك على دروب الوفا دلي ازرعت التواضع قدر بالوديان فوق الجبال شبوك بتعلي تتعلمي لو سحوة الإيمان كيف الشموخ بيركع يصلي كرجت الأيام بسواد السنين والعمر ماشي والدروب مسهلي لكن بقي بقلوبنا يهز الحنين الأيام كانت بالهداوة مرسملي يا أحبابي الشوق
عم ينزف أنين لما على بال الزمان بينجلي وتشوف قدامي الحنايا الحالمين وقت اللي كنا بالمحبة ننتلي وجد وبي وعمي والليالي الساهرين وجدي اللي مل العمر شعره ترغلي كبروا تصاروا تقل دهر حانيين مثل تقل اللي بيحني السنبلي خلوا وصاروا عن حمانا غايبين وبعدوا حنين العاطف بيغلي غلي يا ريت بيعودوا السنين الماضيين ونحنا وهن وكل يلي حاضرين نضوي بموطننا الليالي المعتمين ونرجع الكان الزمان الاول. وقالوا البشر صورة بتجي وبتروح ساعة فرح بتكون ساعة جروح لا مش حقيقة والدنيا مش هاي هي وجود على الأبد مفتوح. قالوا البشر صورة بتجي وبتروح ساعة فرح بتكون ساعة جروح لا مش حقيقة والدنيا مش هاي هي وجود على الأبد مفتوح. أول ما فيها يفتحوا عيناك وتكون طفلة على الهنا مشلوق تبعت على حدود المدى إيدي تكمش مسافات المدى طموح تعلي على حدود السما جناحي تنحت على خد الحياة مسروح وتصير تكبر هالدنيا حوالي ويصير عطر المجد فيك يفوح وإن شفت النهاية قربت معلي مازال مشروع الفنا مطروح مسح من غبار الزمن اجريك وبدي الجسد بتضل قلبه. هالشعر وهالشعر هالشربة حلا بالكاس هالعطر يلي بنسرقه سرقة من قبل ما يدخل خواس الناس من مرقه بوجداننا مرقة بالذهب مكتوب مش بالحال بعواطف بالشوق محترقة والشعر مهما لبسوا ألماس والتوب بالي بيشبه الخرقة لجماله تقبلوا الأنفاس ولا بيمرق بجو الفكر مرقة من عتقه بخمرة أبو النواس من لونه بلون السما الزرقا من رتله نغمة وصدى وجراس من حمله شمعة صدى القداس لكن إذا ما تعمد بإحساس بيموت هو بحبر على الوقت. هالشعر هالشربة حلا بالكاس هالعطر يلي بنسرقه سرقة من قبل ما يدخل حواس الناس من مرقه بوجداننا مرقة بالذهب مكتوب مش بنحاس بعواطف بالشوق محترقة والشعر مهما نبسوا الماس والتوب بالي بيشبه الخرقة لجماله تقبلوا الأنفاس ولا بيشرق بجو الفكر شرقة من عتقه بخمرة أبو النواس من لونه بلون السما الزرقا من رتله نغمة وصدى وجراس من حمله شمعة صدى القداس لكن إذا ما تعمد بإحساس بيموت هو وحبر على الوقت. ويا شعر بحروف الندى مكتوب يا عطر عاهد السما مسكوب طاب الحنين وزهر عيادي الارواح غنت عشقها المسلوب انطرتك يا هالحفل الحلو الشادي مثل العشيق الناطر المكتوب. مشرب الخيل
بفجرنا النادي نسم علينا من حلاك ديوم راجل يا شامد مجد من زادي جنة بلادي وخدها المحيوم وجابت عناية بغيب زوادي من بقاعنا ومن شعرها المحفوظ انتي علم عربوعنا بادي مثل الشمس لكن بدون برود ومن شوفنا الغالي طلع فادي جمع عنا ايد المحبة حبوب ونسكر بنغمة كلمة زيادي الباروك صلى والأرض مطروح وترجم يا شرب الكامل عمال قلوب الدني صفحات عز قلوب وترجم يا شرب الكامل عنادي قلوب الدني صفحات عز قلوب حول صلاتك شعر وعبادي وارجع ارفع شعرنا المصلوب وبشمون لبست عزها قلادي وقت اللي فتح للخلود دروب وغسان منك حال الشهادي وغير الإباب الشعر مش مطلوب وشاعر وطن أكبر من العادي بيشفي بطيبه جرحنا المقتول مش كل شاعر قوف بينادي بيخرق الروح بيستحل قلوب منيح اللي في عنا ابو شادي اللي تايب وخلى الحواس تدوب ومكان داب الشعر عبادي اولى دحزق الحدسون بالوادي لو ما الندى شخصح بعين الحرف انسكب منذ الأزل بشعاع سماوي
كتب بنور ونار والقلب من سرع شريان تعشوشه الأرض القاحلة من زخات كلماتك وصدى قوافيك أن ذهب الأخضر هو أثمن تاج في الوجود وقد كلل رأسك وبحضورك قلدت قلوبنا أجمل وسام حضرة الشاعر طليع حمدان تفضل. بعد ما الكفر دنس لي حدودي
طلع حجر الجرود بأمر قائل والجيش البطل حرر جرود والجيش البطل حرر جروده يا أبطال لبنان القوايا يا عرسان المكاتبكم المرايا لبنان أثر الطائفي وحولوا شاعر نار الخطايا وانتوا بنعش مثل المزهري لانكم للوطن اوفى الوفايا ما قبلتوا الوطن يرجع ضحي رجعتوا للوطن انتوا الضحايا يا ابطال لبنان القضايا يا عرسان المقابركم المرايا لبنان الأسر الطائفي وحملوا شاعري نار الخطايا وانتو ابنعش مثل المزهري لأنكم الوطن أوفى الوفايا ما قبلتوا الوطن يرجع ضحية انتو رجعتوا للوطن انتو الضحايا ما قبلتوا الوطن يرجع ضحية ارجعتوا للوطن انتو الضحايا يا جيش ضرحت من تلي عتلي بعد عندك مهمي مستحيلي قتلت الكفر تبلالك تخلي خلي التفرقة توقع قتيلي يا جيش ضرحت من تلي عتلي بعد عندك مهمي مستحيلي قتلت الكفر تبلادك تخلي خلي التفرقة توقع قتيلي حرر هالوطن من كل علي حررني من النهد الطويلي ولا عيني قلها عالقبر فلي ولا تبكي بهالوطن دمع زليلي حرر هالوطن من كل علي حررني من النهد الطويل ولعيني كلها على القبر فلي ولا تبكي بهالوطن دمع ذليل ولك حررني من الخوف بقلي اقلياتكم صارت قليله ولك حررني من الخوف بقلي اقلياتكم أقلياتهم صارت قليلة الأقليات مش كلمه مذله باستقلال أرزتنا الجليلة التقينا بالحبس من كل ملي أقلية برشايا الأصيلة الأقليات مش كلمه مذله باستقلال أرزتنا الجليلة التقينا بالحبس من كل ملي أقلية برشايا الأصيلة عشناها والوردة حد فلي وبدنا نضل هاون بهالخميلة بجوار الشرب والشعب اللي بيصلي أقليات من لبنان نحن وحمينا أرض لبنان الجميل عشنا هاون وردي حتفلي وبدنا نضل هاون بهالخميلة بجوار الشرق والشعب اللي بيصلي أقليات من لبنان نحنا وحمينا أرض لبنان الجميلة يا بياعة الورد الطبيعي من لبنان وردي لا تبيعي ضيعي بظل عما غبت عنه قولي ضم علي طليعي يا بياعة الورد الطبيعي من لبنان وردي لا تبيعي ضيعي بظل عما غبت عنه وقولي بيبرم علي طليعي انا الحلوين من لوني تحنوا لنبع المي والزفت مذيعي رعياني سواقي عم يغنوا بيصفوا العجب طير عقطيعي يا بياعة الورد
طبيعي من لبنان وردي لا تبيعي ضيعي بسببها ما غبت عنه وقولي بيضرب علي طبيعي انا الحلوين من زهري تحنوا لنبع المي والضغط مزيعي رعياني سواقي عم يغنوا بيسقوا العشب طير عام قطيعي وعلى لي قدم الازهار حن وانا حنيت عشوق الربيعي وربيعي اللي بعد ما شبعت منه لما بلش بايلول يتبل بالقصيب يرجع لي ربيعي Thank you.
يعني